دي مش أمستردام. تعال أقول لكم الجمال ده فين. تخيلوا مكان كله بيوت ملونة بألوان زاهية، قنوات مية هادية، والجو هناك كأنك في لوحة فنية عايش فيها. المكان ده مش مشهور زي بياتزا سان ماركو ولا مليان زحمة زي باقي فينيسيا، لكنه جوهرة مستخبية لازم تكتشفها بنفسك. هي جزيرة، بس مش بس شكلها حلو، لا، لكن دي ليها تاريخ طويل من مئات السنين. أهلها كانوا صيادين، وكانوا بيصبغوا بيوتهم بالألوان دي عشان يعرفوا يحددوا بيتهم من بعيد وسط الضباب. وكمان مشهورة بصناعة يدوية نادرة جدا وهي الدانتيل. تخيلوا ان ستات الجزيرة كانوا بيقعدوا بالساعات يعملوا قطعة دانتيل صغيرة بإيديهم، ودي بقت مشهورة في أوروبا كلها. قولولي كده في الكومنتات مين نفسه يزور مكان بالهدوء والجمال ده. أنا دلوقتي في جزيرة بورانو، واحدة من أجمل الجزر في فينيسيا، واللي للأسف ناس كتير بتفوتها، مع إنها تستاهل تبقى في قمة لستة أي رحلة لفينيسيا. خليني أقول لكم أنا وصلت لها إزاي. بدأت رحلتي من محطة سانتا لوتشيا في فينيسيا، من هناك ركبت الفابوريتو اللي هو الأتوبيس المائي. أنا اشتريت تذكرة صلاحيتها 24 ساعة بتكلفتها 25 يورو، اسمها فينيسيا أونيكا، بتخليني أستخدم أي وسيلة مواصلات في فينيسيا، من الفابوريتو القطر للأتوبيس. ودي طبعا أوفر كتير، لأن لو اشتريت تذكرة عادية هتكلفني 9.5 يورو، مدتها بس 75 دقيقة. الرحلة لبورانو بتاخد تقريبا 45 دقيقة لساعة، واللي بيميزها ان الطريق كله مناظر للبحر واللاجون والجزر صغيرة حوالينا، منظر يخليك مش عايز الرحلة تخلص. بورانو صغيرة جدا، تقدروا تلفوها كلها في ساعة او ساعتين بالمشي، لكن لكل زاوية فيها هتقفوا عندها عشان تتصوروا. الجزيرة معروفة بالهدوء، بالبيوت اللي كلها ألوان، وبإنها مكان مثالي للهروب من زحمة السياح في باقي فينيسيا. وأحلى حاجة في اليوم بعد جولة مليانة صور وألوان، تقعد على البحر تخلي النسيم يهوي وشك، ومعاك جيلاتو إيطالي أصيل. لحظة استرخاء بسيطة بس هتحسسك قد إيه فينيسيا مش مجرد قنوات ومراكب، لا، هي عالم كامل مليان جزر، لكل جزيرة فيهم سحرها الخاص. ما تنسوش تقولولي في الكومنتات ايه اكتر حاجة عجبتكم في بورانو، وتعملوا فولو عشان نكمل الرحلة لجزيرة مورانو، واللي هي ما تقلش جمال ابدا عن بورانو. ولو اول مرة تشوفني، انا مارتينا، عايشة في ايطاليا وبعمل فيديوهات عن اللغة الايطالية، وبنسافر ونكتشف مع بعض مدن ايطاليا الجميلة، وبديك افكار ونصايح توفر لك وقت وفلوس.